السرسرية اجاو ووصلوا الأبية، والذيب من يجي تطفر الواوية. لك بابا تحشيش وسرسرة، مو وياها كان يضبطها ترى. اذا انت هسه تعلمت، انا سوق بريد مقشمرة. عتك تك تك تك، شقد هتلي ومدقدق. اذا انت مطيرشي، ترى انا طير بك. عندي علولي داي حلو وهتلي، وسيلة المطيرشي يشرب بيبسي بالكتلي. لو حششنا تشوش ندير، احنا اللي خلينا الفيل يطير. خلينا الصاحي يكبسل، وين مكبسل صاحي صير. اها، الم يدوخ الحارة وما يخبل جاره، امي طشارة تخاف من الافاره. ليش لا تخبطني؟ حلقك شدة بالراسه، هو انت 56 ولا كلهم قفاصه. ايش تحويلك عالتوقي؟ هو انت اكبر بوخة، ترى كله واحد اسبوعين راسك تظل بدوخة. ضدك مصعب تعبو، اليوم اسويها علاجه. انا اللي اتعارك وياه، سبع خياطات براسه. قابل نصم يا الارنب، ما سامع بحلولي. هو انت كلك شبرين، تتمنى تصير بطولي. يا جماعة شد الموضوع، يا شليش اهدى شوية. ارد اشتري ست طيور ومعوج 1100. هلو باص، انتم فوانيس حياتي، اموت عليكم. انا هسه قعدت من النوم وتريقت بيت طريق، لان انا بطرق روحي. قلت لها الماما سوي لي بيض عيون، قالت لي لا ابني لا تفتح العيون عليك، تخاف علي من الحسد. هي ما تدري الحسد هو نفسه ملك الغابه. اقول صدق، وين ابو غضنفر الاغم؟ وينه؟ صدق المرة الجاية أسوي لكم live وياه، بس أريد تفاعل نووي من معجبيني ومعجباتي، فدوى الخواتي كانهن فخاتي. مو تنسون إيه سووا لي follow على كل صفحاتي. bye. التوقي روح شب الزبالة. أهو ما تبطلون هاي السوالف مال الزبالة، ما حد دمر هذا الجيل غير ذبة الزبالة. عتوقي روح شب الزبالة. أدري يا يابا، مستوها مرتك قالت لي جاي يذلوني تو، أدري خما جاي يذلوني. عتوقي قلت لك روح شب الزبالة. خرب، أدري شلبتي مو درينا درينا. عتوقي روح شب الزبالة. إنه بقى بيقطع يا الله. عتوقي روح شب الزبالة. عتوقي روح شب الزبالة. يا معودين شنو السالفة؟ خرب الزبالة. شنو صاير؟ شنو الشبكة ضعيفة؟ يابا يمه يا معودين ايش بيكم؟ هاي شنو هاي؟ يا معودين هاي صاير انقلبت بينا الزبالة. مرحبا عتوقي. ها منو سنيت؟ هم زين جيت يا معود، الحقني ابويا وامي وين؟ اني وين؟ ها شنو هاي؟ ها ايش لابس انت؟ وين فانيتك الوسخة؟ وين جواريبك؟ لا تخاف يا عتوقي، انت من حقك تصير مثل الاشرط باللفه، اقصد مثل الاطرش بالزفه. هسه انت حاليا بهاي اللحظه داخل الماتريكس، يعني المصفوطه. سنيد لا تظل تصفط حكي، لا اصفطك بعجل مصفط. احكي يا مصفوطه هاي. اهدى عتوقي اهدى، هدئ من روعك، لا يروح يصير بيك شيء. تعال اقعد هسه، استريح استريح. اسمعني عتوقي وركز بكلامي كلش زين، اللي راح اقوله راح يغير المجاري مال حياتك الى الابد. ليش بيها مجاري حياتي؟ مسدوده؟ نعم، حياتك عباره عن منهول طافح وشمال السبتتنك مبيوق، لذلك اجيت حتى احل هذه المشكله. زين ليش ما تخابر البلديه؟ يجون هسه بسرعه. عتوقي الخير من تقطع سالفته ترى يقطع سالفته. تشوفني لابس مناظر وقبط بهالحر، هاي اول مره اطلع بيها محترم بحياتي. انشب واسكت، لا تطير البرستيج مالتي. برستيج شنو يابا؟ لك بابا البرستيج هذا فن المزج بين البريج والستريج. اسمعني عتوقي، انت عايش في عالم من الوهم، عالم خيالي لا وجود له في الموجود. اصلا انت تعتبر نكرة، حشرة حقيرة، كلب ابن كلب في عالم المصفوطة الماتريكس. شلون؟ يلا قل لي شلون؟ شلون؟ انا دا اسالك غبي، شلون؟ ايش ما ادري شلون. المهم انت تتخيل نفسك اهم واحد بالكون، لا بل عقلك يتسول له انه انت محور الحياة واحنا كنا كومبارس بحياتك الفاشلة. هذا كله وهم. متابعيك على السناب والانستا والفيس كلهم عبارة عن وهم لا يوجد لهم وجود. زين، والحل شو اسوي؟ اطق روحي بحديدة وانتحر؟ شوف عتوقي، انا راح انطيك حبايتين بنادول، اقصد حبايتين، واحدة حمراء وواحدة زرقاء. وليش حمراء وزرقاء؟ ليش مو خضراء وصفراء؟ انت ابعد، خليني الغي. الحبايه الحمراء راح تسحب بيتك وترجع الى العالم الوهمي المخادع اللي انت عايش بيه. الحبايه الزرقاء راح تخليك تعرف الحقيقة وراح تعرف كل الاسئلة على اجوبتك. فهمت؟ اشرب. هاي وين الحقيقة؟ شو كل شيء ما تغير؟ يا ابد اصبر، صدق كذب، خلت تشتغل الحبايه بعدها لازقه بزردومك. اقول لك شو كل شيء ماكو. هاي الحبايه يمكن خربانة ما تشتغل، لو الفيوزات مضروبة. هاي ايش بيك يا معود؟ اقول لك تشيل ما بالي حبايه قبل. اصبر، وجهك وجه التفكير. ها ما تغير شيء؟ لا كل شيء ماكو. طبعا ما تشتغل من الكبسله والسوالف المكسره. زين جرب هذا الشراب مال دوا كحه. ها بشر، راح تقحها؟ اقصد صار شيء؟ لا كل شيء ما صار. باوع، راح انطيك اياها ابره بالعضله، انزع البنطلون. في اروح لك ما يصير بالوريد شوية زحمة البنطلون. تنزع عليك؟ على اساس هو كيم كارديشيان. ها شنو؟ العضلة وينها؟ اول مرة اشوف واحد رجليه لازقه ببطنه. اقول لك عتوقي راح اسرقك الشلاق احسن من الابره، شو تقول؟ اي لقيتها. يا الله خلصنا بعد ربع ساعة. عليك ما بقى شيء في ثلث ساعة. ادري جت تسحب بنزين دفضها. اي ايش بيك خلصنا؟ اقول لك شلون ما عندنا سبيرتو. هاي عندي بقى شوية سفن، راح اخليك سفن. والله ايده خفيفة. اقول لك شنو تشتغل مضمت سابقا؟ ها بشير صار شيء؟ ايه الدنيا صارت بيضة. هم زين اخيرا اشتغل المفعول. باوع عتوقي، هذا العالم الوهمي عبارة عن digital، ارقام مصفوطه، يعني 0101، يعني كانما انت داخل لعبه واكو ناس يتحكمون بيك وانت مثل الكديش تتصرف حسب اللي هم يردوه. ها شنو؟ يعني هذا كله وهم وكذب؟ يعني الضيم والقهر مالتنا طلع كله digital؟ نعم، مصممين المصفوطه هم قرروا يعيشوك بهذا العالم. مثلا عالم الفيسبوك عالم وهمي حتى شنو تضيع وقتك فيه، وهذا العالم مليء بالمنافقين، كله كذب. تنجح يقول لك ما تستاهل، ترسب يقول لك لا والله لو ناجح احسن لك، يعني مليء بالمنافقين. منور عتوقي. منور حبيبي، منورة غاتي. توقي منور. منور عتوقي، خابرني عند الشغل وياك. ها شنو؟ ذول وين راحوا؟ راحوا يزحفون السندس نفخ. عاجبتك هاي المهزلة؟ اي بشرفي صدق مهزله. عوفنا من الفيس والعطلات مالته، خلينا نروح لليوتيوب بلكي الله تتوب. اليوتيوب فيه هواي عطلات، لان شركة اليوتيوب يوزعون فلوس على العالم حتى لو كانوا ما ينجرعون. المهم كم عدد الناس اللي يتفرجون عليك، فالتمت عليهم المجاجة والقفاصة. افتهمت؟ لا بربك يوزعون فلوس مقابل الناس تتفرج عليهم؟ لك صدوق كذب. يا جماعة اشتركوا بقناتي، وبروح ابوكم قناتي شني ما حد يحترمها؟ شني والله عيب عليكم. شوف هذا منو؟ هذا مزعل ابويا قاعد يعلق هنا، خرب لك هذا فضحني بكل مكان. دعوفه لابوك وشوف هذا العطل، اريدك بس تستمتع وتقضي اوقات سعيدة بمشاهدته. شوف التمسك على حقيقته. هلو متابعيني حبايب قلبي، طبعا اليوم عندي تحدي البوس، اذا فزت العب طبيب ومريضه ويا حبيبه الخفيفة. يلا متابعيني كلكم معزومين، اللي يقدر يجيب ويا شرب بعد احسن حتى نسوي هز ركبه party بالزوراء. يا يابا يا ابويا، لك سنيت هدني، ولك هدني بعد ما اتحمل، لو اني لهذا بهاي الحياة. لك هذا ارهاب بحق المشاهدين. اهدى عتوقي وهدئ من روعك. شوف هذا العطل يعتبر خلل بالمنظومه، وهذا الخلل اثر على المصفوطه كلها، اقصد الماتريكس، ولذلك انا دا استعين بيك لهالسبب حتى نسوي اعاده ضبط للمصفوطه ونرجعها لزمن الخير، زمن جيل الطيبين، من كنا نسمع حميد منصور ونتفرج سندباد وكاليميرو، احسن من هاي الكرتونات الجديدة الماسخه. اي استاذ، وشلون تعيد ضبط المصفوطه؟ نقعد نصفطها من جديد؟ لا، لازم نلتقي بمهندس المصفوطه الماتريكس اللي صمم كل هذا العالم الوهمي. وهذا شوفيه وين راح نلقاه؟ بالباب اللي وراك، روح محروس بعين العدو، بس دق الجرس اخاف طالعين. هاي منو دعبول؟ هاي انت المهندس؟ اي نعم، انا المهندس مال مصموطه. لعد سنيت يقول مصفوطه. غبي، مليون مرة اقول له مصموطه يقول لي مصفوطه. زين، هذا العالم كله الوهمي انت مصممه؟ اي نعم، بالفوتوشوب. ولك انت شو فهمك؟ هو انت ليه هسه الموبايل تسميه موبايل؟ يعني انا ليش ما حد يحترمني؟ بالعالم الانفراضي ما حد يحترمني، حتى وانا مهندس ما حد يحترمني، شو السالفة؟ وين الخلل، بيه لو بيه؟ زين مهندسنا، قل لي بالله عليك المطلوب مني شنو؟ المطلوب منك يا صديق العمر ان تقضي على الفاروس اللي مسوي error بهاي المصموطه ومخرب الدنيا كلها. انا اقول لك ليش، الفاروس مثل الصرصر، والصرصر بيش تقتله؟ مو بالنعال؟ اذا انت النعال. ها هسه وصلت؟ زين، وهذا الفيروس وين القاه؟ افتح هاي الباب اللي يمك، تطلع قبل تاخذ يمنه بيتسره قبل الاشارة، هو بالركن واقف. خوش، انا رايح. البقاء في حياتك، اذهب الى الجحيم. شلش؟ هاي انت الفيروس؟ انا شلش، او مثل ما يسمونه فيروس. ولك انت بذاك العالم كان بيك فيروس، بهذا العالم انت الفيروس نفسه. ما شاء الله، ادري بيك فاشل، بس لو اعرف ليش يحترمونك كان ارتاحيت. ليش ما تروح تطير بق احسن لك ولك؟ اسمع لك شلش الفيروس، انا هسه جاي اقضي عليك وارجع المصموطه من المصفوطه الى زمن الخير. وكاني فيروس هيئة انسان، لاني من الجن لاني انسان، اني موجود بكل مكان، اقدر اتنقل بكل الازمان، لاني من الصين سيا واو، لاني تايوان، دمرت المانيا طف، ضربت اليابان، ناس يسموني هذا ماسوني، باقي يقولون من الامريكان how are you. انا سويت عرق خربان، انا الاحزاب هلا والبرلمان ترس، ناس يسموني هذا فيروس، بس ما يعرفون عن الشيء. اقول لك ليش بتخلي نصرت يلحنها لك؟ ليش؟ ايش بي هذا اللحن مال نور زين؟ مو بيونه؟ لا، خابز لك اياه ومخرب الاغنية. انا هم راح اخرب لكم العالم كله. تعال تعال خلي اخذ لك كله، واللي يسالني اقول له ضارب فيروس كله. اخ خاب ولك المشكلة، خاب صار براسك حظ، كأنك switch ما charger وهيك نعلى على براسك. ولك عتوقي خاب صار براسك خير، وجهك كأنه ممية رقم 8. اخ بوي بوي اخ. الو عتوقي، عاشت ايدك، انت انتصرت على الفيروس اللي مدمر العالم، هسه نقدر نعيش بسلام، احنا نشكر كل جهودك. تشكر جهودي شنو؟ يلا طلعوني منه، رجعوني للعالم الوهمي. اسمعني، اكو تليفون ارضي يمك، بس تروح تشتري تليفون ترجع الى العالم الانفراضي. وش معنى التليفون ارضي؟ ليش مو موبايل؟ ما ادري، هو النظام هيك كان. هسه نجرب على الموبايل. سليت جرب من يمك، خابره على الموبايل. انا ما عندي رصيد، خابره من تليفونك. ما عندي رصيد اني. ولكم خابروا، هي سخفاء. اقول لك انا راح اخابر على الواتساب، ما ادري تطلع ما تطلع ما اعرف. واتساب ما يشتغل بالمصموطه، لازم تخابره على الفيس. هذا اللي يسوي زينيه، بالله لو عايفينكم الفيروس ولعب بيكم طوبة مو احسن؟ السرسرية اجاو وصلوا الأبية، والذيب من يجي تطفر الواوية. لك بابا تحشيش وسرسرة، مو ياها كان يضبطها تارة. إذا أنت هسه تعلمت، أنا سوق بريد مقشمرة. عتك تك تك تك، شقد تلوم دك دك. إذا أنت مطيرشي ترى أنا طير بك. علولي داي حلو وهتلي، وصيلة المطيرجي يشرب بيبسي بالكتلي. لو حششنا تشوش ندير، احنا اللي خلينا الفيل يطير، خلينا الصاحي يكبسل. وين مكبسل صاحي صير؟ اها، ألم يدوخ الحارة وما يخبل جاره، امي طشارة تخاف من الافاره. ليش لا تخبطني، حلقك شدة بالراسه، هو انت 56 ولا كلهم قفاصه. ايش تحويلك عالتوقي، هو انت اكبر بوخه، ترى كله واحد اسبوعين راسك تظل بدوخه. ضدك مصعب تعبو اليوم اسويها علاجه، انا اللي اتعارك وياه سبع خياطات براسه. قافل نص يا الارنب ما سامع بحلولي، هو انت كلك شبرين تتمنى.